السلام عليكم الإخوان الطلبة، نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاول ما أمكن نشرح فيه الاناليز سونتيسيمال، واللي هو كيفاش نديتيرمينو واحد لا فورميل موليكولير دان كومبوزي. غادي نمشيو إن شاء الله نديرو واحد ليكزارسيس براتيك، ومنو غادي تفهمو كيفاش نديتيرمينو هاد لا فورميل موليكولير على بركة الله. Un composé organique de formule A, CX, H, Y, O, Z de masse molaire M est égal à 58 grammes par mol et de pourcentage en masse. Le pourcentage du C est égal à 62,06 et le pourcentage du H est égal à 10,32. La question qui se pose est déterminer la formule moléculaire de ce composé. الإخوان الطلبة كاين واحد الملاحظة خاصنا ننتبهوا ليها. عندنا هنا البورسونتاج ديال سي، عندنا البورسونتاج ديال اش، ولكن ما عندناش البورسونتاج ديال او. غادي نحاولوا ما امكن نستخرجوه هنا، ولكن عندنا هاد البورسونتاج ديال سي زائد هاد البورسونتاج ديال اش زائد هاد البورسونتاج ديال او خصهم يساويو لنا 100%. اي الوغ عندنا هنا 100 ناقص هاد البورسونتاج هذا اللي هو 62.06 زائد هاد البورسونتاج هذا اللي هو 10.32. ياك عندنا 100 ناقص هاد، عندنا 100 ناقص 62.06 زائد 10.32 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 27.62. هذا هو البورسونتاج ديال او واللي هو 27.62. بلاتي عندنا هنا البورسونتاج ديال او. ياك المهم عندنا هنا البورسونتاج ديال سي، نشوفو شحال كيساوي فيه في 62.06. عندنا عاوتاني البورسونتاج ديال اش كيساوي 10.32. عندنا البورسونتاج ديال او شحال كيساوي 27.62. وعندنا ام شحال كتساوي 58 غرام بار مول. الإخوان الطلبة غادي نمشيو لا كيستيون ديالنا، ديتيرميني لا فورمول موليكولير دو سو كومبوزي. الآن غادي نحاولوا ما أمكن نستخرجوا إكس. غادي نحاول ما أمكن نستخرجوا هنايا إكس و إيكغيك و زد. عندنا واحد القاعدة اللي هي ام مقسومة على 100 تساوي 12 إكس مقسومة على البورسونتاج ديال سي تساوي إيكغيك مقسومة على البورسونتاج ديال اش تساوي 16 زد مقسومة على البورسونتاج ديال او. الآن غادي نحاولوا إن شاء الله نستخرجوا هاد إكس. عندنا ام مقسومة على 100 تساوي 12 إكس مقسومة على البورسونتاج دو سي شحال كتساوي؟ هنا بغينا نستخرجوا هاد إكس، يعني 12 إكس مضروبة في 100 تساوي ام مضروبة في البورسونتاج ديال سي، واللي هي إكس كتساوي ام مضروبة في البورسونتاج ديال سي مقسومة على 12 فوا 100. غادي الآن إن شاء الله غادي نحاول نديرو لابليكاسيون نوميريك. عندنا ام اللي هي 58 مضروبة في البورسونتاج ديال سي مضروبة في 62.06 مقسومة على 12 فوا 100 شحال كتساوي؟ كتساوي 3. الآن إن شاء الله غادي نحاول ما أمكن نستخرجو إيكغيك. غادي نحاولو نديرو لا ميم شوز، m divisé par 100 est égal à y divisé par le pourcentage de h. غادي نحاولو نستخرجو هاد y واللي هي y fois 100 est égal à m
fois pourcentage de H est égal اللي هي Y est égal à 58 نضرب في pourcentage ديال H اللي هي 10.32 مقسومة على 100 شحال كتساوي؟ كتساوي 6. احنا استخرجنا Y واستخرجنا X. الآن غادي نمشيو على نستخرجو Z. هنا غادي نديرو تاني لا ميم شوز. M divisé par 100 est égal à 16 fois Z divisé par le pourcentage de O est égal هنا عندنا Z شحال كتساوي؟ هنا Z كتساوي M fois pourcentage de O divisé par 16 fois 100 شحال كتساوي؟ عندنا M فيها 58 ضرب في pourcentage ديال O 27 62 مقسوم على 16 شحال كتساوي؟ Z كتساوي لنا 1. Z كتساوي 1. المهم عندنا هنا إكس هنا شحال كيساوي؟ كيساوي 3. عندنا إكغيك كيساوي 6. عندنا زد كيساوي 1. عندنا هنا سي اش او سي 3 اش 6 او 1. هنا لقيت لا فورميل مولكولير ديالي.